صدفة. كل شيء يبدأ بالصدفة. الجاذبية، أشعة الميكرويف، الكهرومغناطيسية، ديناميت. لكن مين كان يتوقع أن سلسلة من الصدف ممكن تقتل 6 مليون شخص بلحظة واحدة؟ مستحيل أنسى أول يوم درست فيه عن الطاقة النووية بالجامعة. بمادة ثيرمودايناميك كان في مثال يشرح لك الطاقة النووية بشكل بسيط جدا. المثال يقول إنه لو في سيارة كانت تحتاج تعبي بنزين كل 10 أيام، كم تحتاج يوم لو عبيتها وقود نووي أو يورانيوم بدل البنزين؟ والإجابة كانت 40,790 يوم أو 112 سنة. يعني لو عبيتها اليوم أنت ما عاد بترجع تعبيها، ولدك ما بيرجع يعبيها، حفيدك ما يحتاج يعبيها، لكن ولد حفيدك بيعبيها. هذا لو كانت السيارة معاه أصلا. نتكلم عن 4 أجيال تقريبا. هذا كله من 100 جرام بس من اليورانيوم. وفي حال كنت تستخدم البنزين فراح تحتاج تعبيها 4790 مرة طول 112 سنة. هذا المثال يوريك الفرق بين الطاقة النووية وأي مصدر طاقة ثاني. بس جرام واحد من الوقود النووي يورانيوم يساوي 400 طن من الفحم. لكن السؤال الحين، ليش ما نعبي سياراتنا بالوقود النووي بدل البنزين؟ والإجابة هي هذا المقطع: مخاطر النمو. Latest reports from the Japanese say that 126,000 died. Now I am become death, the destroyer of worlds. Any country use a nuclear weapon, that means they are having a war with the rest of the world. Weapons the likes of which the world has never seen before. An American airplane dropped one bomb on Hiroshima. Reactors at the Chernobyl atomic power plant near the city of Kiev was damaged. ايش هذا الأخيرة كيوت كانت. الأخيرة كيوت كانت. الطاقة النووية تذكرني بمقولة العم بن: with great powers comes great responsibilities. لكن إلى أي مدى ممكن توصل هذه المسؤوليات؟ وعشان أقدر أشرح لك مدى خطورة الطاقة النووية لازم نرجع لبداية سلسلة الصدف. أول اختراع جابنا لهذا اليوم. قد شفت يوم من الأيام هذا السلك؟ هذا السلك زمان كان يستخدم حتى يظهر لك الصور على الشاشات، وهو من خلال جهاز اسمه الكاثود راي تيوب، واللي كان يطلق إلكترونات بقوة كبيرة تخلي الأنبوب مضيء. يوم من الأيام عالم ألماني اسمه روينغتون قرر يسوي تجربة غريبة على هذا الجهاز. روينغتون كان جالس يحاول يدور عن هذه الأشعة الغريبة، لكن المشكلة إنه كان كل ما يشغل الجهاز الضوء اللي يطلع منه يضايقه، فعشان كذا قرر يغطي الأنبوب بصندوق حتى يغطي الضوء. لكنه لاحظ بعدها إنه في ورقة بعيدة جالسة تنور وسط الظلام. روينغتون قفل الجهاز حتى يتأكد لو كان هو السبب، بس لما رجع للورقة لقاها مظلمة. رجع شغل الجهاز والورقة نورت مرة ثانية، وبكذا تأكد إنه الجهاز جالس يطلع أشعة تخترق الصندوق. بدأ بعدها يحط أغراض متنوعة قدام هذه الورقة حتى يشوف الانعكاسات اللي تطلع منها. لاحظ إنه ما في شيء كان له ظل إلا المعادن، لكن لما نحط يده قدام الورقة شيء غريب صار. بدأ يشوف ظل لعظام يده. في البداية كان خايف ويحسب إنه يوسوس، لكنه تأكد إنه اكتشف أشعة بإمكانها تخترق الأنسجة البشرية بس توقف قدام الأجسام الصلبة. رونتجن كان مستغرب من هذه الأشعة وسماها إكس راي. حرف الإكس يدل على المجهول لكنه لصق مع الاسم. هذه تعتبر أول صورة لأشعة إكس راي بالتاريخ، وكانت ليد زوجة روينغتون. هذا الاكتشاف العظيم أعطى روينغتون جائزة نوبل، وهي أول جائزة نوبل في الفيزياء بالتاريخ. أشعة الإكس راي اكتشفت بالصدفة. اكتشاف أشعة الإكس راي كان حدث كبير بالعالم وألفت نظر كثير من العلماء، ومن بينهم هنري بيركل. هنري كان عالم فلوريسنس، وهو علم يهدف لدراسة قدرة بعض المواد على الإضاءة تحت ظروف معينة. هنري كان مهتم بأشعة الإكس راي وعلى قدرتها بترك علامات على ورق الفيلم مع إنها أشعة خفية. قرر يسوي تجارب على هذا الموضوع من وجهة نظر عالم فلوريسنس، فقرر ياخذ مادة مشهورة بهذاك الوقت بأنها تنور. كانت تستخدم كثير في القزاز حتى يعطيها إضاءة جمالية. هذه المادة هي اليورانيوم. هنري أخذ اليورانيوم وغلفه بورق فيلم وحطه تحت الشمس عشان ينور. كانت الفكرة اللي في باله إنه لو اليورانيوم ترك أثر على الفيلم فمعناته جالس يطلق أشعة خفية نفس أشعة الإكس راي. في اليوم الثاني رجع واكتشف فعلا إنه اليورانيوم ترك أثر على الورق، وقرر يشارك هذا الاكتشاف مع جامعته، لكنها طلبت منه يعيد التجربة حتى يتأكد من النتيجة. في اليوم الثاني حاول يعيد التجربة لكن الجو كان مغيم، فقرر يأجل التجربة. ترك اليورانيوم المغلف بالورق في الدرج ونسي الأيام. بعد ما تذكر ورجع هنري لليورانيوم وفتحه واكتشف إنه ترك أثر على ورق الفيلم. هنري كان مستغرب لأنه اليورانيوم عشان ينور لازم يتعرض لأشعة الشمس، لكنه تأكد وقتها
إن اليورانيوم جالس يطلق شيء غريب من نفسه، وبكذا انكشف السر للعالم. الأثر اللي كان موجود على الورقة كان بسبب شيء يعرف اليوم بالإشعاعات، واللي تم اكتشافها بالصدفة. كثير من العلماء التفتوا لاكتشاف الإشعاعات، ومن بينهم عالمة باسم ماري كيوري وزوجها بير. ماري قدرت تقيس كمية الإشعاعات الموجودة في اليورانيوم من خلال جهاز اخترعه زوجها اسمه الإلكتروميتر، ولاحظت شيء غريب. اليورانيوم الخام جالس يطلع إشعاعات أكثر من العنصر نفسه، وهذا معناته إنه في عنصر ثاني موجود في المادة الخامة غير اليورانيوم، عنصر مشع أكثر حتى من اليورانيوم نفسه. قرروا الزوجين انهم يكرسون شغلهم حتى يستخرجون هذا العنصر، والعملية كانت صعبة ومكلفة جدا. اول شيء لازم يجيبون نوع معين من الفحم يستخرج من بوهيما، وبعدها يحاولون يشيلون كل العناصر الموجودة من الفحم ويشوفون ايش المتبقي. ماري وبير قعدوا 4 سنوات كاملة يشتغلون، لكن في النهاية ما اكتشفوا عنصر جديد، اكتشفوا عنصرين جديدة، واللي هي البولونيوم على اسم بولندا، واللي تعتبر مشعة اكثر من اليورانيوم ب400 مرة، والراديوم على اسم راديشن من شدة إشعاعه، واللي تعتبر أكثر من البولونيوم 900 مرة. ماري كوري هي أول امرأة تحصل على جائزة نوبل، والشخص الوحيد في التاريخ الحاصل على جائزتين نوبل في مجالين مختلفة. لكن إلى الآن ما حد كان يعرف إنه الإشعاعات قاتلة، مع إنه عنصر الراديوم كان يستخدم في العلاج إلى اليوم، لكن وقتها كان يستخدم في مجالات كثيرة بسبب إضاءته الجمالية زي الساعات، أو بسبب قدرته العلاجية نفس الكريمات، معجون أسنان، شامبو، ومستحضرات التجميل. Busy you, in and out of doors every day. Think how much dust and dirt settle on your skin. And makeup clings to your skin too and clogs pores. That's why your face needs a thorough cleansing each day. And that's why cleansing tests were made by an independent testing laboratory. This same kind of dirt was made just radioactive enough to register on a Geiger counter. Leading cleansing creams, complexion soaps, and Dorothy Gray Salon Cold Cream were used to remove this dirt. The Geiger counter proved that Dorothy Gray Salon Cold Cream cleanses up to 2.5 times more thoroughly than any soap or other cleansing cream tested. سنة 1928 انفتحت قضية باسم بنات الراديوم. واحدة من شركات الساعات كانوا يطلبون من العاملات انهم يصبغون الساعات بالراديوم حتى تنور بالظلام. لفترة طويلة كانوا العاملات يلحسون الفرشة حتى يشكلونها بشكل احسن للصبغ. بعضهم كانوا يحطونه على ظافيرهم واسنانهم حتى تنور في الظلام، لان حسب التعليمات وقتها فالراديوم غير مضر، ولانه جسم الانسان يتعامل مع الراديوم زي تعامله مع الكالسيوم، فهو يتخزن بالعظام، واللي أدى لوجود مرض جديد باسم مرض الراديوم، واللي أدى لقتل أكثر من 50 شخص. بعد ما رفعوا 5 بنات قضية على الشركة، بدأ الموضوع يطلع للعلن. الراديوم يقتل. كل الأمراض المجهولة زي سرطان الرئة والعظام وفقر الدم، اعتدام العين، تهشم الأسنان، انخفاض نمو العظم، كان عليها شبهة إنها بسبب الراديوم. سنة 1934 مكتشفة العنصر ماري كوري توفت من مرض فقر الدم بسبب تعرضها الكبير للإشعاعات. العالم هنا تأكد إن الإشعاعات خطيرة. هنري بيركل مكتشف الإشعاعات توفي بعام 1908 بعمر 55 سنة لأسباب مجهولة، لكن لوحظ إنه في حروق على يده بسبب اليورانيوم، واللي يرجح أيضاً إنه توفي بسبب الإشعاعات. اليوم مذكرات ماري كوري لا يمكن لمسها إلا بوقاية من شدة إشعاعها. اكتشاف قتل مستكشفين. مع إنه ماري كوري كانت تحاول تستخدم الراديوم في العلاج، لكن أكيد في المستقبل راح يكون له استخدامات أحسن، صح؟ انتهت الحرب العالمية الأولى. ألمانيا خسرت ووقعت على معاهدة فيرساي، واللي كانت تجبر ألمانيا بدفع تكاليف الحرب، واللي تقدر اليوم بمبلغ 284 مليار دولار. تسلم جزء من أراضيها، تقلل عدد جيشها إلى 100,000 جندي، وممنوع تملك دفاع جوي أو غواصات، ومسموح لها بس ب6 سفن حربية. ألمانيا حست بالظلم، والشعب الألماني كان يمر بظروف صعبة جدا، وكردة فعل طلع الحزب النازي بقيادة أدولف هتلر. هتلر صار حاكم ألمانيا، وقرر يتجاهل معاهدة فيرساي الظالمة بوجهة نظره. قرر يكبر الجيش، يزيد عدد الأسلحة، يكبر الأسطول البحري، يصنع سفن حرب، وفوق ذا كله دخل الخدمة العسكرية الإجبارية. هتلر كان جالس يقول لفرنسا وبريطانيا تعرفون فين تحطون المعاهدة، لكن بريطانيا وفرنسا سمحوا بهذا الشيء لأنه كانوا يعتقدون أنه ألمانيا قاعد تساعد على منع الشيوعية في ذاك الوقت.
سنة 1936 صار تحالف بين ألمانيا، إيطاليا واليابان. ألمانيا غزت النمسا، تشيكوسلوفاكيا وبولندا، وبريطانيا وفرنسا أعلنت الحرب على ألمانيا. وكذا بدت الحرب الأكثر دموية بتاريخ البشر، الحرب العالمية الثانية. $75 مليون هو الرقم المذكور لعدد وفيات الحرب العالمية الثانية. بعض المصادر تقدر الرقم حتى 85 مليون. متوسط أعمار الجنود كان 26 سنة. بمجرد ما تبدأ حرب في العالم، كل دولة مشاركة في هذه الحرب راح تطلع كل تقنياتها حتى تفوز فيها. الحرب العالمية الثانية طلعت اختراعات تستخدم إلى هذا اليوم، زي الرادار، الجيت انجن، العلاج، وحتى الكمبيوتر. هذه الاختراعات كانت من جميع المجالات، من أبسط أنواع العلوم لأكثرها تعقيدا، زي الطاقة النووية. الذرة تتكون من 3 أشياء: البروتون بشحنة موجبة، النيوترون بيكون بدون شحنة، وهذه الاثنين مع بعض تشكل النواة، والإلكترون اللي بشحنة سالبة ويدور حولهم نفس حركة الشمس مع الكواكب. كل عنصر من العناصر عنده عدد بروتونات معين، لو زاد هذا الرقم أو نقص من كل عنصر راح يتغير العنصر كله. عالم باسم إنريكو فيرمي قرر يسوي تجربة غريبة من خلال أنه يأخذ أثقل عنصر موجود في ذاك الوقت ويقصفه ببروتون عشان يصير أثقل، لكن هذا الشيء كان مستحيل لأنه شحنات النواة كانت ترفض الاندماج مع البروتون الجديد. فقال ليش ما ارمي نيوترون على النواة دام ما له شحنة، ولأن النواة بتصير غير مستقرة راح يتحول هذا النيوترون في النهاية البروتون ويصير عندي عنصر جديد. هذا بالضبط اللي سواه، والتجربة كانت ناجحة. العنصر اللي استخدمه هو اليورانيوم، والعنصر الأثقل الجديد هو النبتونيوم. عالمين ألمانيين أوتو هان وفريتز ستروسمان قرروا يعيدون نفس التجربة. أخذوا اليورانيوم وقصفوه بالنيوترون، لكن النتيجة كانت مفاجئة. بدل لا يصير العنصر أثقل، فجأة صار أخف بكثير وفي طاقة كبيرة جدا جالسة تطلع. الموضوع كان محير جدا لهم، فتواصلوا مع عالمة اسمها ليسا وشرحوا لها الوضع. ليسا وقتها استنتجت انه اللي جالس يصير انه الذرة جالسة تنقسم بدل ما تندمج، وانه اليورانيوم بعد ما ينقسم يتحول الى عنصرين، الباريوم والكريبتون، واللي لو جمعت عدد بروتوناتها راح تعطيك نفس عدد بروتونات اليورانيوم. بعد ما ينقسم كل واحد من العناصر ياخذ عدد معين من النيوترونات ويبقى 3 نيوترونات زايدة. لاحظوا بعد ان النيوترونات الزايدة كانت تنطلق بسرعة كبيرة وتفصل باقي ذرات اليورانيوم، ومع كل انقسام تطلع 3 نيوترونات وتقسم 3 ذرات ثانية، ومع كل انقسام طاقة كبيرة تطلع وتتضاعف أكثر وأكثر. هذه العملية اليوم اسمها انشطار الذرة، وتم اكتشافها بالصدفة. وقتها العالم كله فكر بنفس الشيء، هذه الطاقة الكبيرة ممكن تصنع تغيير من شأنه يغير مجرى الحرب والعالم للأبد. هذا الاكتشاف هو Well, I thought it was a blessing. I thought it could be used and made a blessing. I never worried about it being a curse. I wanted a weapon that would win the war, and it did. That's what I was interested in. When the genius Albert Einstein defined the relation between all matter and energy and evolved his revolutionary theory of special relativity. ألبرت أينشتاين كان عارف مدى قوة هذه الطاقة، وكان خايف إنه ألمانيا النازية ممكن تستخدمها لتغيير مجرى الحرب، فعشان زي كذا قرر يرسل رسالة للرئيس الأمريكي. سيد الرئيس، الوضع كالتالي: ألمانيا جالسة تشتغل على قنبلة جديدة. لو هذه القنبلة انفجرت في ميناء راح تفجر الميناء كله مع الأراضي اللي حولها. هذا السلاح ما يستهان فيه، اللي يحط يده أول عليه راح يغير حسابات الحرب لصالحه. والواضح أمامي إنه ألمانيا حوشت على اليورانيوم كله بتشيكوسلوفاكيا. هذا معناته إن ألمانيا تعرف عن هذا السلاح وشغال عليه بالفعل. هذه الحرب صارت سباق، وعشان نفوزه لازم أول شيء نبدأ ندور على يورانيوم أكثر، لأن أمريكا فقيرة يورانيوم. ثاني شيء لازم نجيب فريق من العلماء ونبدأ من الآن. الرئيس الأمريكي روزفلت أخذ هذه الرسالة على محمل الجد وقرر يدخل هذا السباق ضد ألمانيا، وما كان في غير شخص واحد مناسب لهذه المهمة: روبرت أوبنهايمر. وبالضفة الثانية ألمانيا عينت الحاصل على جائزة نوبل فيرنر هايزنبرغ لمشروع القنبلة الذرية. بسنة 39 هايزنبرغ سافر على أمريكا عشان يحضر اجتماع عن انشطار الذرة، وهناك قابل أوبنهايمر اللي نصحه يترك بلده ألمانيا وينضم إلى أمريكا بالحرب. هايزنبرغ ما عجبه هذا الكلام ورجع لألمانيا. وقتها الكل كان يفكر بنفس الشيء، هذا يبغى يفجرني،
لازم أفجره أول. وبكذا بدأت حرب بخلف الحرب. رجلين مختلفين من دولتين مختلفة، لكن هدفهم واحد: القنبلة الذرية. السباق بدأ بالفعل. أول واحد يوصل للقنبلة الذرية يفوز بالحرب. هذه كانت بداية السباق نحو القنبلة الذرية. أوبنهايمر قرر يتوجه لمنطقة لوس ألموس وسط صحراء نيو مكسيكو، وبسرية تامة قدر يجمع فريق كبير من العلماء في هذه المنطقة، وبدأوا يشتغلون على مشروع القنبلة الذرية، أو المعروف برضو باسم مشروع منهاتن. مشروع ضخم جدا كانوا يشتغلون عليه أكثر من 130 ألف شخص، ومعظمهم أصلا ما كانوا يعرفون أنهم قاعدين يشتغلون على سلاح دمار شامل. في ذاك الوقت العلماء كانوا يعرفون أن سلسلة تفاعلات أو تشين رياكشن ممكنة، لكن في مشكلة: النيوترونات الزايدة اللي كانت تطلع بعد انشطار الذرة كانت بطيئة لدرجة انه ما عندها القدرة على انها تكسب ذرة ثانية. لكن عنصر اليورانيوم 235 كان يقدر. لو قلنا انه في ذرتين يورانيوم، واحدة من نوع 238 وواحدة من نوع 235، وقصفت كل واحدة منهم بنيوترون، اللي بيصير انه 235 راح تنشطر بالشكل المطلوب، وراح تطلق ذرات نيوترون زايدة، واللي بتصير بالنهاية سلسلة تفاعلات. هم يبون يسوون سلسلة التفاعلات هذه اللي ممكن تتحول للقنبلة الذرية. أما بالنسبة للذرة 238، لو رميت عليها نيوترون ففي النهاية راح تندمج وتصير عنصر البلوتونيوم. اتضح لهم الموضوع: اسحب العنصر 238 الخربان وجمع عنصر 235. لكن هذه هي المشكلة: عنصر 235 نادر جدا جدا جدا. لو أخذت يورانيوم خام وشفت عدد 235 المتواجد فيه، بتلاقيه بنسبة 0.7%. وفوق هذا ما في طريقة تقدر تفصل عن اليورانيوم 238. واليورانيوم 238 ما يسوي سلسلة تفاعلات، لو قررت تقصفه بنيوترون ما راح يصير ولا شيء. فالحين صار لازم يفصلون عنصر 238 عن 235، واللي تعتبر مهمة صعبة جدا لأنها تتشارك نفس الشحنة. فعشان كذا اخترعوا جهاز باسم الكالوترون يقدر يفصل اليورانيوم 235 من خلال المجال المغناطيسي. المشكلة انحلت، لكن إلين ما يقدر هذا الجهاز يجمع لهم اليورانيوم راح يضطرون ينتظرون سنتين حتى يجمعون كمية يورانيوم كافية بأنها تصنع القنبلة الذرية. تذكرون المثال اللي قلت لكم عليه لما يتحول اليورانيوم إلى بلوتونيوم؟ وقتها اكتشفوا أن البلوتونيوم لو انتظرت شوي ممكن يجي نيوترون ويقصفه وينقسم، وهذا معناته انه حتى البلوتونيوم تقدر تسوي منه قنبلة ذرية. طريقة تصنيعهم للبلوتونيوم جدا ذكية. باختصار كانوا ياخذون كميات مجنونة من اليورانيوم 35 و38، وكانوا يقصفون 35 بنيوترون. النيوترونات الزايدة كانت تنطلق، وإما انها تقسم 235 ثانية او انها تحول 238 لبلوتونيوم، وبكذا قدروا يصنعون كميات كبيرة من البلوتونيوم. فالآن صار عندهم العناصر ويقدرون يسوون القنبلة الذرية، لكن كل اللي يحتاجون يعرفون كيف يوقتون هذه القنبلة بحيث تنفجر في وقت مناسب. وبكذا طلعوا بنظريتين: واحدة لليورانيوم وواحدة للبلوتونيوم. النظرية الأولى اللي خرجوا فيها إنهم يأخذون كتلة من اليورانيوم ويطلقونها في بعض زي المدفع بالضبط، وبكذا سلسلة تفاعلات راح تصير والطاقة الكبيرة راح تتكون. النظرية الثانية كانت معقدة أكثر من النظرية الأولى، وهي بأنهم يأخذون عنصر البولونيوم ويضغطونه من جميع الجهات، وبكذا سلسلة تفاعلات راح تصير والطاقة الكبيرة راح تنطلق. النظرية الأولى استخدموا فيها عنصر اليورانيوم، قنبلة ليتل بوي. النظرية الثانية استخدموا فيها عنصر البولونيوم، قنبلة فاتمان. These bombs are now in production, and even more powerful forms are in development. It is an atomic bomb. It is a harnessing of the basic power of the universe. ألمانيا أعلنت استسلامها. السباق انتهى بالفعل، لكن الحكومة الأمريكية قررت تستمر بتطوير القنبلة الذرية. اليابان استمرت بالحرب، وفي هذاك الوقت العالم كله كان يحارب اليابان. استسلامها كان مجرد مسألة وقت. بشهر جولاي مشروع منهاتن بقيادة أوبنهايمر قدروا يصنعون أول قنبلة نووية بالتاريخ باسم ترينيتي، وقرروا يجربونها بصحراء نيو مكسيكو، والتجربة كانت ناجحة. هذا هو أول استخدام للطاقة النووية بالتاريخ، ولادة الطاقة النووية.
يوم 6 أغسطس خرجت طيارة من نوع بي 29 باتجاه اليابان في مدينة هيروشيما. القنبلة الذرية ليتل بوي واللي تساوي قوتها 15 كيلو من الديناميت تم إطلاقها فوق المدينة. على ارتفاع 50 متر انشطرت أول ذرة وبدأت سلسلة تفاعلات وخرجت الطاقة. كورة من اللهب تكونت وسط الانفجار بقطر 100 متر مربع. كل اللي داخلها تعرض لدرجة حرارة توصل ل 7000 درجة مئوية وتبخروا مباشرة. انفجار بقطر 1600 متر يدمر جميع المباني بداخله. أي أحد بداخل القطر 10.68 كيلومتر مربع راح يعاني من حروق شديدة وقاتلة من الدرجة الثانية. وأي واحد قدر ينجو من هذه القنبلة فراح يصاب بتسمم إشعاعي يقتل بعد أسابيع. مجموع ضحايا هيروشيما وصلت إلى 130 ألف قتيل. Japan is in ashes. The situation is growing more desperate every day. But the Army and the Foreign Office still quarrel over what to do. بعد 3 أيام توجهت طائرة ثانية اتجاه مدينة ناغازاكي وأسقطت القنبلة الثانية. قنبلة البلوتونيوم فاتمان واللي تسببت بمقتل 80 ألف إنسان. أي شخص قدر ينجو من هذه القنبلة راح يتعرض لكميات كبيرة جدا من الإشعاعات واللي راح تحول حياته لعذاب. أول 2 ساعة راح يعاني من الغثيان والاستفراغ لمدة 5 أيام. في اليوم الخامس راح تبدأ عنده حالة غريبة وهي الإسهال الدموي. بعد أسبوع راح يبدأ يواجه التهابات في الفم والحلق. في اليوم الثامن تبدأ أعراض الحمى. اليوم التاسع تبدأ أعراض الهزل السريع. باليوم العاشر غالبا يتوفى. في حال قدر يعيش فراح يستمر لمدة شهر كامل من المعاناة، التهابات شديدة، نزيف أنف وإسهال دموي، واللي يؤدي بالنهاية للوفاة. في ذاك الوقت آثار الإشعاعات ما كانت معروفة في العالم، والدكاترة كانوا جدا مستغربين من الآثار الغريبة اللي قاعد تظهر على الناس واللي كان يصعب عليهم علاجها. كل اللي يقدرون يسوونه إنهم يحاولون يسهلون حياة المصابين حتى تنتهي. الطاقة النووية تم اكتشافها بسلسلة طويلة من الصدف، لكن أول استخدام لها كان مقصود. أحداث هيروشيما وناغازاكي مرعبة بالفعل، لكنها ما تظهر لك قوة الطاقة النووية كاملة. Fuel is unaffordable to millions of cold, hungry families. قد سمعت يوم من الأيام عن معضلة الطاقة؟ في الغالب قد شفت المحتجين على الطاقة يقفلون الشوارع ويعدمون المباني حتى نوقف تلويث الكوكب ونعدم الاحتباس الحراري، لكن عشان تقدر تحصل كهرباء لازم تلوث الكوكب. خلوني اشرح لكم بشكل مبسط كيف محطات الطاقة تشتغل. أهم شيء في أي محطة كهرباء هو إنك تبخر الموية، لأنك لما تبخر الموية راح تتحول لبخار، وهذا البخار راح يحرك التوربين واللي هو عبارة عن مراوح. أول ما تتحرك هذه المراوح تحرك معاها الجنريتر أو مولد الكهرباء، وبكذا تنتهي العملية وتتوزع الطاقة على السكان المحليين. لكن المعضلة تكون في إنك كيف تبخر هذه الموية، وعشان تقدر تبخرها فأنت تحتاج لحرارة. عشان كذا نحرق فحم أو وقود حتى تعطينا هذه الحرارة واللي بدورها تلوث العالم. البخار بعدها يروح على الكوندنسر أو المكثف حتى يخفف حرارته ويرجع بعدها بالفرن. طريقة التبريد تكون من خلال سحب موية بحر أو نهر باردة وتتمرر على البخار الساخن ويتبادلون الحرارة داخل الكوندنسر. البخار الحار يصير موية ويرجع الفرن، والمويه الباردة تسخن وتطلع بصورة بخار من الكولينج تاور. حاليا نواجه مخاطر كبيرة بارتفاع درجات الحرارة، خصوصا بذواب الجليد في القطبين، وبالنهاية بينتهي بكوارث كبيرة بالعالم. The global ocean has warmed faster over the past century than at any time in the past 11,000 years. Countries like Bangladesh, China, India and the Netherlands are all at risk. The danger is especially acute for nearly 900 million people who live in coastal zones at low elevations, and that's 1 out of 10 people on Earth. العلماء حاولوا يستخدمون مصادر نظيفة للطاقة، زي مثلا الويند توربين واللي تستخدم الرياح أو الخلية الشمسية أو حتى الجيوثيرمال باستخدام حرارة الأرض، لكنها كلها ضعيفة مقارنة بمحطة الطاقة. لكن في نوع واحد من الطاقة يعتبر أقوى، أرخص وأنظف من الفحم،
واللي هو الطاقة النووية. ممكن الحين تستغرب كيف الطاقة النووية تعتبر طاقة نظيفة، ودوبنا قاعدين نتكلم عن تأثير الإشعاعات السلبي على البيئة، لكن بالفعل محطات الطاقة النووية تعتبر نظيفة. خذ محطة طاقة تشتغل بالفحم، بس شيل الفرن وحط بداله مفاعل نووي وحوطه كله بخرسانة تمنع خروج الإشعاعات، وعشان تبرد المفاعل وما ينفجر دخل عليه موية للتبريد. هذه الموية أول ما تلمس المفاعل راح تبرده، بس برضو بتزيد حرارتها وتسخن. هذه الحرارة راح تنتقل للموية الثانية وتعطيها حرارتها، وبكذا الموية الثانية بتتبخر وتكمل الدورة، لكن الموية الأولى بتبرد وتبرد المفاعل معاها. هذه الدورة اسمها تبادل حرارة أو هيت اكسشينج. بالنسبة للموية الثانية عشان تتبرد لازم تدخل مصدر موية جديد بارد زي مياه أنهار أو مياه بحر. ضروري الموية تتبرد داخل المفاعل، لأنها لو ما تبردت راح تتحول لبخار وتنفجر وتسبب كارثة. دورة ذكية جدا من خلالها تصنع طاقة بدون تلوث، لأنه الإشعاعات كلها بداخل الخرسانة. الخرسانة تقدر تنقل الحرارة لكنها ما تنقل الإشعاعات، فعشان كذا بعض محطات الطاقة النووية تستفيد من الحرارة الزايدة في تحلية المياه، واللي تعتبر قابلة للشرب وآمنة تماما مع أنها خارجة من مفاعل نووي. هذه الفكرة بدأها الاتحاد السوفيتي عام 1954، وكانت محاولة منهم لاستخدام الطاقة النووية بشكل سلمي. حاليا الإمارات هي الدولة العربية الوحيدة اللي تمتلك محطة طاقة نووية، وهي محطة براكة. السعودية أكدت قريب بناء أول محطة للطاقة النووية، واللي راح تساعد سواء من تنوع الطاقة أو تحلية للمياه، واللي تستخدم للزراعة أو الصناعة. لذلك تعمل المملكة على تطوير الاستخدامات السلمية للطاقة النووية في مختلف المجالات. الطاقة النووية طاقة نظيفة وفعالة، طاقة بدون آثار سلبية وتكفي الحاجة. معضلة الطاقة انتهت للأبد. الشرق والغرب اتفقوا على هضم حقوق العرب وسلبهم أراضيهم المقدسة. سنة 1973 العرب دخلوا حرب مع إسرائيل، ونتيجة هذه الحرب قطع البترول عن الدول المساندة لإسرائيل. بعد هذه الحادثة العالم استوعب صعوبة الاعتماد فقط على البترول كمصدر وحيد للطاقة، لأنه معظم البترول متواجد في المناطق العربية. لهذا السبب زاد استخدام الطاقة النووية بشكل أكبر بالعالم، حتى أنه بعض الدول صار مصدرها الأساسي للطاقة. لكن هذا الحل مو بهذه السهولة. كل شيء كان تمام إلى عام 1979، أكبر حادثة نووية في تاريخ الولايات المتحدة، واللي ألفتت أنظار العالم لمدى خطورة المفاعلات النووية. But a government official said that a breakdown in an atomic power plant in Pennsylvania today is probably the worst nuclear reactor accident to date. فجأة المضخة اللي تدخل الموية للمفاعل خربت، وبكذا درجة حرارة المفاعل بدأت ترتفع، وبسبب سلسلة من الأخطاء البشرية الوضع صار أسوأ. الضغط بدأ يزيد داخل المفاعل وبدأ يكسر الأنابيب ويطلق إشعاعات، حتى أنه بالنهاية الوقود نفسه ذاب. ولكن لحسن الحظ أنه ما اخترق الخرسانة. 140 ألف شخص تركوا بيوتهم وأخلوا المنطقة خوف من الإشعاعات. حتى بعد ما تأكدوا العلماء أنه مستوى الإشعاعات كان آمن، البعض كان يرفض العودة. مدينة 3 مايل آيلاند صارت مدينة أشباح. الطريقة الوحيدة اللي قدروا يسترجعون فيها ثقة المواطنين هي من خلال قدوم الرئيس الأمريكي جيمي كارتر بنفسه للمفاعل النووي، حتى أكد للكل بأن الوضع فعلا آمن. مع أنه حادثة بنسلفانيا تعتبر حادثة وباقي ما وصلت إلى مستوى كارثة، لأنها سببت رعب كبير للناس كونهم عاشوا لمحة بسيطة من كارثة حقيقية. لكن سكان مدينة بارابييت في أوكرانيا عاشوا الكارثة الحقيقية. يوم 26 أبريل المفاعل رقم 4 بمحطة تشيرنوبل انفجر. سبب الانفجار معقد جدا. شرحه بشكل مبسط انه كان في خلل في التصميم، واللي حير المهندسين وقتها وخلاهم يتخذون قرارات خاطئة. هذا الانفجار كان قوي لدرجة انه اخترق الفولاذ والخرسانة واطلق 8 طن من الحطام المشع في الغلاف الجوي. اتصلوا على الدفاع المدني كمحاولة منهم لإطفاء الحريق بدون ما يعرفون انهم جالسين يتعرضون لكميات مجنونة من الإشعاعات. التعرض ل 25 رم من الإشعاعات ممكن يسبب عقم مؤقت للرجال. 100 رم ممكن تتسبب بغثيان واحمرار للبشرة لكنها تتعالج بالغالب. 500 رم من الإشعاعات تعتبر قاتلة. رجال الدفاع المدني تعرضوا ل 7000 إلى 1,340,000 رم من الإشعاعات، واللي أدى لوفاة 31 من رجال الإطفاء والعاملين في المفاعل. ملابس رجال الدفاع المدني موجودة إلى هذا اليوم في قبو مستشفى في تشيرنوبل، وتعتبر مشعة إلى هذا اليوم. الإشعاعات انتشرت حول أوروبا كلها،
150 ألف كيلومتر مربع صارت ملوثة بالإشعاعات على مستوى 3 دول. 200 ألف شخص اضطروا يتركون بيوتهم وينتقلون لمناطق ثانية بسبب الإشعاعات. عدد الوفيات بسبب الإشعاعات غير مؤكد، لكنه يتراوح ما بين 4000 إلى 90 ألف وفية. In Kyiv, I was called to the emergency room where parents brought children bleeding from their stomach due to incorrect dose of potassium iodide. Nobody had any training in radiation. I entered the National Medical Library in Kyiv and stared in disbelief on the empty shelves with no books. I asked the librarian to provide me some books or journals about radiation, and the answer was they received an order from the above to take all the books and journals from the shelves that contain a word radiation. هذه الكارثة تعتبر أحد أسباب تفكك الاتحاد السوفيتي، وبسبب استمرار الإشعاعات بالتسرب اضطروا يبنون قبة حول المفاعل بارتفاع 108 متر وكتلة 36 ألف طن حتى تحتوي الإشعاعات. القبة هذه كلفتهم ما يقارب ال2 مليار دولار، مبلغ كبير جدا وقاسي على غلطة واحدة بس. درس قاسي جدا نبه العالم عن مدى خطورة التعامل مع هذه الطاقة. ممكن تتوقع بعد تشيرنوبل انه البشر تعلموا من هذه الأخطاء وانها ما راح تتكرر ابدا، لكن احيانا البشر يواجهون مشاكل اكبر من قدراتهم. في 11 مارس سنة 2011 اليابان واجهت أكبر زلزال في تاريخها واللي وصل ل 9.1 شرق اليابان. المفاعل النووي فوكوشيما تضرر من الزلزال وتوقفت المفاعلات من 1 ل 3، لكن النواة إلى الآن تنتج حرارة ولازم تتبرد. بدأت محركات الديزل تشتغل حتى تبرد المفاعلات، لكن بعدها تسونامي نجم بسبب الزلزال أدى لوفاة 19,729 شخص و2559 شخص مفقود. محركات الديزل كانت محمية بجدار بحري طوله 5.7 متر في حالة وقوع تسونامي، لكن هذا التسونامي بلغ ارتفاعه 15 متر واللي أدى بالنهاية لتعطيل محركات الديزل. الآن صار عندك 3 مفاعلات شغالة وتنتج حرارة بدون تبريد، ولو ما قدرت تبردها بسرعة فاليابان راح تواجه كارثة جديدة. صارت عملية إخلاء طارئة لكل العاملين في المفاعلات إلا المجموعة الصغيرة جلست تشتغل وسط الظلام بعد انقطاع الكهرباء. هذه المجموعة راح تواجه كميات خطيرة من الإشعاعات بس حتى تحاول تساعد بحل المشكلة. مع ارتفاع درجات الحرارة الموية الموجودة بالمفاعل بدأت تتبخر وبدأ يتكون غاز الهيدروجين واللي أدى لانفجار السقف في المفاعل رقم 1. بعدها تكرر الموضوع في المفاعل رقم 3، وبسبب مشكلة في الأنابيب بعض الأكسجين تسرب من المفاعل رقم 3 إلى المفاعل رقم 4 وتسبب بنفس الانفجار مع إنه أصلا خارج الخدمة. كانت مسألة وقت لين يتكرر الموضوع في المفاعل رقم 2. عشان كذا قرروا يسربون غاز الهيدروجين برا المفاعل واللي كان مشع. 154 ألف شخص تم إخلاءهم من بيوتهم، مع إنه الإشعاعات تحركت باتجاه البحر وكانت أقل ب10 أضعاف من تشيرنوبل، إلا إنه تم رصدها بالولايات المتحدة. اليابانيين إلى حد ما قدروا يسيطرون على الوضع واللي خلاهم يتجنبون أسوأ سيناريو. لو المفاعلات ما تم السيطرة عليها محيط 250 كيلومتر مربع بتصير ملوثة بالإشعاع. ثلث اليابان، أكثر من 50 مليون إنسان لازم ينتقلون خارج المحيط. اليابان كانت بتنقسم قسمين والاقتصاد كان بيطيح بسبب إغلاق كثير من الشركات داخل المحيط. حادثة واحدة كانت بتتسبب في انتهاء الدولة كلها. بعد هذه الحادثة اليابان قررت تقفل كل مفاعلاتها النووية واللي يبلغ عددها 39 مفاعل نووي. ألمانيا برضو قررت تتخلى عن الطاقة النووية. حادثة فوكوشيما أنعشت حادثة ثانية صارت باليابان عام 1999. قصة رجل بعمر 35 سنة هيساتشي أوتشي. أوتشي كان يشتغل فني في مصنع وقود نووي، وهذا من خلال تحويل سداسي فلوريدا اليورانيوم إلى يورانيوم مخصب حتى يستخدمونه بإنتاج طاقة نووية. يوم 28 سبتمبر كان المفروض يخلطون أكسيد اليورانيوم المخصب مع النتريك،
لكنهم ما قدروا بسبب ضيق الوقت. بيوم 30 سبتمبر حاول مجموعة من العاملين يعوضون الوقت بأنهم يعجلون العملية. هيساتشي أوتشي، ماساتو شينوهارا، يوتاكا يوكاكاوا قرروا يجربون حل سريع لعملية الخلط. بدل ما يستخدمون المضخات حتى يخلطون اليورانيوم، قرروا يخلطونه بأيديهم. المضخات تخلط بكميات دقيقة جدا، 2.4 كيلوغرام من اليورانيوم بالضبط. لكن أوتشي وزملائه خلطوا 15.8 كيلوغرام يورانيوم. بعد فترة بسيطة طلع نور أزرق من المخلوط وانفجر. أوتشي وشينوهارا كانوا الأقرب من الانفجار ومباشرة حسوا بألم وغثيان. ثلاثتهم هربوا لغرفة ملابس قريبة، وهناك أوتشي استفرغ وفقد الوعي. ثلاثتهم أرسلوا للمستشفى. الشخص الواحد المفروض يتعرض بس ل20 مليسيفر بالسنة، 5000 مليسيفر تعتبر قاتلة. يوكوكاوا تعرض ل3000 مليسيفر، شينوهارا تعرض ل10,000، وأوتشي 17,000، أكثر ب20,000 من الكمية المسموحة بالسنة الواحدة. الممرضات وصفوا أوتشي إنه بحالة جيدة، كان ودود وجالس يتكلم، وكانوا يتوقعون إنه ممكن يخرج نهاية اليوم. اللي ما كانوا يعرفون الممرضات إنه أوتشي راح يعيش بعذاب كبير الأيام الجاية. الخلايا تتكاثر باستمرار، واللي يسمح لها بالتكاثر هو الكروموسوم. الكروموسوم يحتوي على DNA واللي يخزن معلومات الخلايا. لو المعلومات هذه اختفت، الخلايا ما راح تقدر تتكاثر، وبعد فترة الجسم يموت. أوتشي كان بصحة كويسة أول ما وصل للمستشفى لأن عنده خلايا حية، لكن الإشعاعات اللي تعرض لها دمرت DNA وخلت الخلايا ما تقدر تتكاثر. بمجرد ما تموت خلايا أوتشي الحية وتتوقف عن التكاثر، أوتشي راح يعيش بعذاب كبير. الدكتور المسؤول عن أوتشي كان يعرف هذه النقطة، وصارت أولويته هي توليد خلايا جديدة، لأنه بدونها أوتشي مستحيل يعيش. في ذاك الوقت أوتشي بدأت خلايا جسمه تموت، ويوم ورا يوم بدأت توضح عليه علامات الإشعاعات. كريات الدم البيضاء المسؤولة عن محاربة العدوى قلت بشكل كبير جدا. أي عدوى ممكن تصيب أوتشي ممكن تعرض حياته للخطر. كل محاولات الدكتور كانت بس لتأجيل المحتوى. قرر يستخدم طريقة علاج جديدة، وهي بحقن خلايا حية من متبرع لأوتشي. على حظ أوتشي أخته كانت تتطابق مع جسمه. بعد 10 أيام أخذوا عينة من دم أوتشي واتضح أن العملية نجحت. هذه النقطتين الحمراء هي خلايا أخت أوتشي في جسمه بصحة ممتازة. هذا معناته أن عملية نقل الخلايا ناجحة، والخلايا راح تبدأ تتكاثر من جديد في جسم أوتشي. لكن بعد أسبوع لاحظوا أنه خلايا أخته بدأت تطلع بطفرات غريبة. الفريق الطبي استوعب أنه المواد بعد ما يتم اختراقها بالإشعاعات تتحور وتصير تصدر إشعاعات من نفسها، واللي دمرت كروموسومات الخلايا الجديدة. جسم أوتشي نفسه صار مشع. بدأ الجسم يخرج كميات كبيرة من الإسهال، أكثر من 3 لترات في اليوم. بعد 3 أسابيع من الإسهال بدأت أمعاءه بالنزيف، وكتعويض للدم بدأ المستشفى ينقل كميات كبيرة من الدم لجسمه. 10 مرات نقل دم في نص يوم بس. الدم والسوائل بدأت تطلع من المناطق اللي ما فيها جلد، فقرروا يغطون جسمه كله بالشاش. عيونه بدأت تجف وتنزف دماء. كان يخسر أكثر من 10 لترات من السوائل، ولهذا السبب الفريق الطبي كان يعوض هذه السوائل باستمرار. قرروا بعدها يزرعون جلد لأوتشي حتى يوقفون خسارة السوائل، لكن الجلد ما كان يلتصق بجسم أوتشي بسبب سوء حالته. بعد 2 شهرين من الحادثة ما زال جسم أوتشي يخسر دم، والدكاترة يعوضون هذا الدم. نبضات قلب أوتشي وصلت ل 125 دقة في الدقيقة، نفس نبضات قلب شخص يجري في ماراثون. وفجأة قلب أوتشي توقف، لكن الفريق الطبي تدخل بسرعة. قلب أوتشي توقف عن النبض 3 مرات، والفريق الطبي قدر يرجع النبض لقلب أوتشي في كل مرة. لكن توقف القلب المتكرر بدأ يأثر على أعضاء أوتشي زي الدماغ والكلى. خلايا أوتشي في النهاية بدأت تهاجم كريات الدم البيضاء المنقولة له من أخته. انتهت حلول الفريق الطبي لعلاج أوتشي. تواصلوا مع أهله وحاولوا يقنعونهم بترك أوتشي يرتاح. بعد 83 يوم من المعاناة توقف قلب أوتشي. الإشعاعات تقتل الجسد من الداخل. حتى مع أحدث التقنيات وأساليب العلاج كان مستحيل علاج أوتشي. قصة أوتشي اليوم تعتبر درس للعالم في خطورة التعامل مع الطاقة النووية. Even if Iran gets a nuclear, any country use a nuclear weapon, that means they are having a war with the rest of the world. The world cannot see another Hiroshima. If the world see 100,000 people dead, that means you are in a war with the rest of the world. Our big problem is nuclear warming, and nobody even talks about it. The biggest problem we have in the whole world, it's not global warming, it's nuclear warming.
And all it takes is one madman, and you're going to have a problem the likes of which the world has never seen. And it's only a matter of seconds. You don't have to wait 200 to 300 years for it to happen. اليوم في أكثر من 12,500 سلاح نووي موزع على 9 دول حول العالم. قنبلة هيروشيما وناغازاكي كانت الوحيدة اللي استخدمت. في لحظة واحدة مدينة كاملة تختفي، وملايين من البشر راح يواجهون حتفهم. سلاح نووي واحد اليوم كفيل بإشعال حرب، لكنها ما راح تكون نفس أي حرب شهدها التاريخ قبل. هذه راح تكون حرب نووية عالمية. 500 مليار ضحية معظمهم مواطنين أبرياء. بسبب قوة هذه القنابل راح يصعد غبار للسماء يغطي نور الشمس عن الأرض. درجات الحرارة راح تنخفض أقل حتى من العصر الجليدي، والعالم راح يدخل مرحلة الشتاء النووي اللي فيها بتقل مصادر الأكل. هذا كله بجانب مخاطر الإشعاعات. وقتها 90% من سكان العالم راح يموت. الحضارة بتختفي. الطاقة النووية طاقة خطيرة جدا، هذا الشيء متأكدين منه. لكن لو انهيت كلامي هنا راح يكون كلام ناقص، لأني ما قلت الحقيقة الكاملة. من بعد الحرب العالمية الثانية عام 1945 إلى اليوم الدول العظمى ما تحاربت مع بعض. في 2012 حصل الاتحاد الأوروبي على جائزة نوبل للسلام لمرور 6 عقود بدون حروب. الحرب الباردة بين الاتحاد السوفيتي والولايات الأمريكية انتهت بدون حرب فعلية. الاعتقاد كان انه بسبب الحرب الباردة بين امريكا والاتحاد السوفيتي، لكن حتى بعد انتهاء الحرب الباردة السلام في العالم مستمر. سنويا عدد الوفيات بسبب الحوادث في محطات الطاقة النووية تقدر ب0.03 إنسان بالسنة، يعني شخص واحد كل 25 سنة، عكس الفحم والبترول والغاز. دراسة من ناسا قدرت أن محطات الطاقة النووية أنقذت 1.8 مليار إنسان بسبب قلة الحوادث وقلة التلوث من محطات الطاقة النووية. الطاقة النووية أنقذت بشر أكثر مما قتلت، لكن الإعلام دائما يركز على الجانب السلبي من الطاقة النووية. هذه الطاقة تعتبر نعمة من نعم الله علينا، والبشر هم اللي يختارون كيف يستخدمونها، إما بصناعة سلام عالمي غير مسبوق أو بصناعة حرب عالمية تنهي الحضارة من الوجود. هذا هو اختيارنا. أعرف إنه موضوع زي الطاقة النووية ما راح يهم ناس كثير، لكنه بصراحة واحد من أكثر المواضيع اللي تهمني وأقرأ عنها دائما، فأتمنى إنك استمتعت أو استفدت من هذا الفيديو أقل شيء. سلسلة الوثائقيات من أكثر السلاسل اللي استمتع وأنا أسويها، ولكن للأسف تأخذ وقت كثير لين ما أنتجها، سواء من ناحية بحث، كتابة، تصوير أو حتى إديت. فشكر خاص لجميع المنتسبين، لأنه حرفيا لولا الله ثم أنتم كان مستحيل هذا الفيديو ممكن يكون موجود. حبيت أسوي فيديو للمنتسبين، سواء كنت مهتم عن هذا الموضوع حاب تسمع عنه أكثر، أو إذا كنت صانع محتوى وحاب تستفيد أكثر من خبراتي واستراتيجيات اللي تبعتها بهذا الفيديو. ففيديو المنتسبين متوفر إن شاء الله بعد نزول هذا الفيديو، ونلقاكم لاحقا إن شاء الله.